السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في لاشين عطيه اللاصق. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الكوريكسيون ديال الاكزامان ناسيونال سيونس دانجينيور. بيان سور بالنسبه للشعبة اس سيونس تكنولوجي الكتريك اس تي او. دونك نبداو على بركه الله. اول فولي عندنا هو ديال لاناليز فونكسيونيل اي ايتود دو لا ترانسميسيون دو بويسونس. دونك الكاستيون الاولى هي هادي، identifier le besoin en complétant le diagramme bêta-accord. Donc déjà on a à qui rend-il service, l'usager, sur quoi agit-il, il y a le produit qui agit, la position de l'usager, ou dans quel but, là le produit là يش صالح. نرجع نقراو عندنا في l'introduction في page 2 sur 22. Pour réduire les émissions de gaz nocifs et économiser les énergies fossiles, l'essence et le gasoil, les constructeurs proposent des voitures électriques qui permettent aux usagers de se déplacer économiquement en réduisant les émissions polluantes. يعني هنايا هو البرودوي ديالنا هو الفواتور الكتريك كما شفنا قبيله. شنو كدير هاد الفواتور الكتريك؟ كيسمح للمستعملين انهم يتنقلوا يعني بأقل الكلفة وأنهم ما يبعثوش واحد الغازات ملوثة. دونك هذا هو الهدف ديال هاد لي فواتور إلكتريك، se déplacer économiquement en réduisant les émissions polluantes. دونك هاهي غادي نحطوها تما، هذا هو لو بوت. نكونو جاوبنا على الكاستيون الأولى. الكاستيون الثانية قالك en utilisant le tableau ci-dessous, compléter le diagramme SADT de niveau A0 en plaçant le numéro du descriptif correspondant. كيفاش؟ قالك يعني من هاد الطابلو هذا هو عندنا numéro 1 هي l'énergie perdue، 2 هي exploitation، 3 information tableau de bord etc. قالك نتايا غادي تشد يعني غير النمرة وتحطها هنايا على حساب شنو خصك دير. دونك باش نجاوب على هذا السؤال خصنا نتفكروا شنو هو الاس ا دي تي هذا. دونك الاس ا دي تي هو هذا، فيه كتدخل شي حاجه يعني ماتيير دو اونطرونت، يعني الاولى يعني مازال ما طرا عليها والو، كنعطيوها لينيرجي وكاين واحد الكونفيغوراسيون وكنديروا واحد الريغلاج وتنديروا ليكسبلوطاسيون. هادو ديما كيتعاودوا، هاد دبليو سي ار او ديما خصنا نعطيوهم بالحرا، نديروا عليها واحد يعني واحد العمليه باش تعطينا واحد لا ماتيير واحده اخرى زايد عليها شي حاجه، يعني واحد لا ماتيير بلس لا فالور اجوتي. وبيان سور كيكونوا دوطخ سورسي، مثلا شي حاجه لي ديشي ولا لو بروي ولا شي حاجه شايطه كتخرج لنا حتى هي. وهنايا كاين لو سيستيم هنايا كنحطوه. دونك غادي نجيو ونحطو هادشي اللي قلناه. اول حاجه غنبداو بديك دبليو سي ار و او يعني ديال لينيرجي كونفيغوراسيون ريغلاج اكسبلوطاسيون باش نحطوها. دونك فينا هما هاد لي بوين، هي 8 هي لينيرجي الكتريك، 6 هي الكونفيغوراسيون، 7 هي ريغلاج والجوج هي الاكسبلوطاسيون. دونك دابا غادي نشوفوا لي نيميرو الاخرين اللي درنا دابا حنا ضربنا عليه. كاين لا فونكسيون برينسيپال راه يلا شفناها دابا في السؤال اللي داز، هي سو ديبلاسي ايكونوميكمون ان ريدويزون لي زيميسيون بوليونت. هذه هي كاع علاش كيصلح هذا السيستم هذا، يعني بويسكو سو ديبلاسي ايكونوميكمون يعني خاص يكون عندنا واحد السيد غادي نهزوه من البلاصه الاولى نهزوه للبلاصه الثانيه. فين هي نهزوه من البلاصه الاولى؟ هي كونديكتور او باساجي، كونديكتور اي باساجي او ديبار، يعني كيكون في البلاصه الاولى ا0. حنايا كنوصلوه للبلاصه يعني هاد لا فواتور الكتريك كتوصلوا للديستيناسيون ديالو، البلاصه فين باغي يمشي. دونك هي هادي 9 كونديكتور اي باساجي ا ديستيناسيون. دونك بقاو لنا دوك هادي هي لونطري برينسيپال، هادي السورسي برينسيپال. بقاو لنا داكشي اللي زايد هو لينيرجي بيردو، يعني كتمشي لنا لينيرجي. وكاين بيان سور لي زانفورماسيون هما هادو التاليين اللي بقاو، يعني شنو تيبين لنا في الطابلو دبور، واش لا فيتاس غادي بها بشحال غادي بها، شحال الحراره، شحال كذا. دونك لي زانفورماسيون اللي تيبانو لنا.
هذا هو الإجابة على السؤال. دونك ندوزو السؤال اللي موراه. قالك en vous aidant de la description de la maquette page 2 paragraphe 3 complétez le fast partiel. هذا هو le diagramme fast. دونك هنايا فين قلنا نجاوبو. ديجا عطاونا هاد 3 ديال لي زورغان اللي كيديروا هاد لي زوبسيون هادو ولا هاد لي فونكسيون. دونك عندنا هنايا هادي هي لا فونكسيون برينسيبال. كاين acquérir les informations فيها acquérir les consignes و acquérir la vitesse et acquérir la température de la batterie. دونك حنا غنشوفو وحده بوحده. نشوفو هادي هي الاولى acquérir les consignes. دونك acquérir l'ordre de marche خاص يكون الكلي دو كونتاكت يعني نكون ديجا دورت الساروت. acquérir le sens de marche منين غنجيبوها؟ ها انت الى رجعنا شفنا ديك لاباج اللي عطاونا في السؤال كيقول لك une chaîne d'information assure trois fonctions génériques. L'acquisition est assurée par capteur de vitesse, capteur de température, pédale, l'accélération, un levier à 3 positions. Donc le levier هو اللي كنعرفو واش الا كان في السونتر راه واقف، الا كان في او اون بوزيشن او دونك راه كيزيد لقدام، الا كان اون بوزيشن باس راه كيرجع للور، بحال لوفي ديال تسديد الطوموبيل العادي. غير هذا فيه يا اما طلعوا الفوق يعني يكون في السونتر ولا تهبط لتحت. دونك ها هما هاد لي دو احنا حطيناهم هنايا. قلنا لوفي 3 بوزيشن و اكيغير لا كونسيغن فيتاس كديروها بالبيدال داكسيليراسيون. دابا acquérir la vitesse قالك باغ واحد الكودور هو اللي يعني كيستقبل لنا هاد لانفورماسيون ديال لي فيتاس. ندوزو دابا من بعد قالك acquérir la température de la batterie. يعني غنجيبوها هي هادي un capteur de température pour surveiller الباتري. دونك نحطو هنايا capteur de température هو اللي كيسيرفي لنا الباتري. ندوزو دابا من بعد déplacer le véhicule. دونك هنايا alimenter en énergie électrique. شكون اللي كيسمح لنا l'alimentation الباتري. دونك l'alimentation غادي نشوفو l'alimentation la distribution la conversion. دونك l'alimentation كدار بالباتري، la distribution كدار par un variateur de vitesse و la conversion يعني l'énergie كنحولوها من électrique لميكانيك est assurée par un moteur asynchrone triphasé. دونك هاد لي انفورماسيون ها هما باينين. alimentation en énergie électrique, conversion l'énergie électrique en énergie mécanique احنا عاد قلناها هي الموتور اسينكرون، و ديستريبيو l'énergie électrique تدار بالفارياتور دو فيتاس هو اللي يفرق لنا يعني l'énergie électrique. ندوزو دابا لي انفورماسيون الاخرين اللي بقاو. دونك كنشوفو هنا كاين بقات لا ترانسميسيون هنا réalisé par un système polycourroie, un double joint de cardan. Bien sûr le polycourroie qui ينقص لنا الفيتاس و double joint de cardan تيخلينا نفس الفيتاس. دونك حنا شنو قالوا لنا هنايا؟ قال لك transmettre l'énergie mécanique avec modification de vitesse. دونك اللي كيموديفي لنا الفيتاس هو لو سيستيم بوليكوروا. هنايا قال لك ترانسميسيون دو لينيرجي ميكانيك وسكت يعني ان ما كيترانسميناش ما كيبدلناش الفيتاس. دونك هذا سي لو سيستيم دوبل جوان دو كاردون. هادشي كان واحد المقدمه. دونك دابا بغيتك تاخذ واحد البوز تصنت لهاد 30 ثانيه اللي جايه باش تكونسونطرا معايا ونكملوا. يلا نكملو سير على الله. بقينا هنايا بقينا في لا كيسيون 4. قالك هنايا دونك دابا دزنا لا ترانسميسيون دو بويسونس، سالينا لاناليز فونكسيونيل. وفي لا ترانسميسيون دو بويسونس راه حنا في لا تاش 1 كومبريهنسيون دو لا سوليسيون كونستركتيف، يعني نفهمو هاد السوليسيون اللي دارو في لا فواتور الكتريك.
قال لك quel est le type de liaison entre l'arbre moteur et la polymotrice. دونك غادي نمشيو لي ريسورس اللي عطاونا. لي ريسورس اللي عطاونا كاينه هاد الفيغور 2. شنو هي لا ليزون انتر لاربر مونتور؟ فين هو لاربر مونتور؟ هو هذا. اي لا بوليموتريس، فين هي لا بوليموتريس؟ هي هذه. كيفاش موتريس؟ يعني انها لاصقه في الموتور، هي اللي كتعطي يعني الدوره الاولى كتعطيها لا بولي الثانيه اللي كتسمى لا بولي ريسيبتريس. دونك دابا هنايا قال لنا شنو هي لا ليزون ما بين لاربر مونتور والبوليموتريس. ها هي هنايا لا ليزون سي انكاسترومون، يعني خاص يكون هاد لاكس لاصق مع هاد لا بوليموتريس باش يدورها. سينون الا درنا هنا بيفو ولا شي حاجه يعني لاكس غيبقى يدور في وسط لا بوليموتريس و يعني ما غاديش الموفمون ما غاديش يدوز من لاكس للبوليموتريس. دونك ضروري خصو يكون انكاسترومون. من بعد قال لك quelle liaison doit-on assurer entre la roue et le bâti. كدير لوجيك الباتي يعني لا رو كدور والباتي تنعرفوا بان تيكون فيكس. وإلا جبنا شنا عاوتاني في لا فيغور ها هي لا رو ها هو لو باتي، هادي هي لا ليزون اللي بيناتهم. دونك سي اون ليزون بيفو، دونك il doit être بيفو. ميمكنش لا رو كدور والباتي فيكس ونديرو بيناتهم شي ليزون اخرى من غير بيفو. قال لك من بعد لا كيسيون 6 pourquoi utilise-t-on un système polycourroie. واخا دونك علاش درنا هنايا بوليكورو؟ دونك الا لاحظتوا اول حاجه هانتوما بغينا يعني كما شفنا في لو دياغرام فاست قال لك ترانسميسيون دو بويسونس en modifiant la vitesse، يعني ولا اولا en réduisant la vitesse. يعني تنحتاجو اننا نطيحو لا فيتاس، حيتاش الموتور اسينكرون نورمالمون كيكون كيدور بواحد السرعه كبيره ديال 1500 ولا 3000 على حساب لو نومبر دو بول. الوغ كو يعني في الرويضه كنحتاجو نمشيو غير بواحد 30 كيلومتر في الساعه اللي هي واحد 280 تور بار مينوت. دونك كنحتاجو اننا نطيحو من لا فيتاس، يعني نطيحوها من 3000 تور بار مينوت نطيحوها ل 280. دونك هذا اول سبب. ثاني سبب الا شفتوا لي زاكس راهم بعاد على بعضياتهم، ما نقدروش نديرو لي زونغوناج هنايا، حيتاش الا درنا لي زونغوناج خصنا نبقاو نديرو لونغوناج الاول لونغوناج الثاني لونغوناج الثالث، نديرو بزاف ديال لي زونغوناج بالحرام يعني نوصلوا لهاد الاربر الاخر. اولا غادي دير دي زونغوناج كبار بزاف اللي ميمكنليش اننا نديروهم في الطوموبيل، غادي يعني يكونوا تقالين بزاف. دونك ضروري خصنا نديرو بوليكوروا. عاوتاني البوليكوروا لافونتاج ديالها ما فيهاش صداع، با دو بروي. واخيرا يعني ما كتحتاجش الزيت ولا دير لها دي لوبريفيكاسيون، يعني ماشي ضروري تزيتها بويسكو يعني كتكون لا ترانسميسيون بار اديرونس، ماشي بحال لوكا في يعني في السنسله خص ضروري مره دير لوبريفيكاسيون. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قالك citer une solution similaire qui peut remplacer le système polycourroie en gardant le même anthrax. دونك يلا هضرنا عليها دابا عاد. دونك نيشان لو سيستيم اللي كيجي لبالنا هو بينيون ايشان، يعني دير واحد السلسله وغادي دير بينيون هنايا وبينيون واحد اخر هنايا. دونك هذا هو لو سيستيم اللي يقدر يرومبلاسي الاخر، ولكن خصنا كما قلنا هنايا ليبريفيكاسيون، وغادي يكون البروي بويسكو السلسله كتدور يعني بواحد لا فيتاس كبيره، و بويسكو لا ترانسميسيون كدار باغ اوبستاكل، دونك يكون عندنا شويه الصداع. ما عليناش. قالك question 8 pour quelle raison le constructeur a-t-il choisi un double joint de cardan dans la transmission de puissance. واخا نشوفو عاوتاني نحطو واحد المعلم هنايا x y z. دونك اول حاجه عندنا لونطراكس ما بين سولون x كبير، ها هو يعني ها هو لاكس الاول وها هو لاكس الثاني، يعني ان شحال بعيد هاد لاكس هذا على هاد لاكس هذا اللي باغي نترانسميتيو ليه الموفمون. دونك راه بعيد بزاف، دونك كاين اونطراكس امبورطون سولون هاد لاكس x.
وعاوتاني إلا شفنا سولون إيكغيك راه عاوتاني بعيد هاد لاكس الأول ولاكس التاني اللي باغيين نوصلو ليه الموفمون. دونك وكاين وخصنا تبقى عندنا لا ميم فيتاس كيما شفنا في لو دياغرام فاست. دونك هداك الشيء علاش درنا دوبل جوان كاردون بويسكو لي زاكس بعاد على بعضياتهم وحنا بغينا تبقى لنا نفس السرعة، داكشي علاش اختارينا لو دوبل جوان كاردون. ناخدو عاوتاني بوز باش ما نطولوش في الفيديو بزاف.